محمد الزابيري كيتعتبر واحد من افضل اللاعبين في مونديال الشباب المقامة حاليا في الشيلي، واللي كينافسوا على جائزة افضل لاعب في البطولة الى جانب بنجامين كريماشي اللاعب الامريكي، والكولومبي نيسير فياريال، والارجنتيني اليغو ساروكو، بلا ما نساو ايضا اللاعب المغربي ياسير جاسين. اللي كيميز الزابيري هو طول القامة ديالو والقوه ديالو في التمركز، الشيء اللي كيجعل اي كره كتوصل عنده لمنطقه الجزاء كتشكل خطورة كبيرة على مرمى الخصم. الزابيري سجل لحد الان في البطولة 3 ديال الاهداف وصنع هدف وساهم بشكل كبير في تقدم المنتخب الوطني في البطولة. الزابيري من مواليد مدينة الرباط نهار 23 فبراير سنة 2005، التحق في سن مبكرة باكاديميه محمد السادس وتالق فيها بشكل كبير، الشيء اللي جعله انتقل لنادي فاماليكاو البرتغالي. كنتمناو ليه ان شاء الله كل التوفيق في هذه البطولة الى جانب جميع عناصر المنتخب الوطني اللي كانوا رائعين وقدموا بطوله كبيرة، ابتداء من حراسة المرمى والدفاع وسط الميدان والهجوم، وحتى اللي كانوا في دكه البدلاء ودخلوا قدموا اضافه كبيرة. كل التوفيق للمنتخب الوطني المغربي في هذه البطولة ان شاء الله.